السميده اختي الغله. هاد السميده البنات راه ماشي ديال الحلوه، هذه السميده العادية ديال الكسكسو، سميده غليظه. كتجيني تساؤلات كثيرة اختي اش من سميده؟ السميده الغليظة سميتها الغله. اختي كما كتشوفي معايا ها هي خير مولانا. غادي نديرو اختي الكساكيس اختي نهار الجمعه. الطريقة راه جد سهله، دائما كنطبقوا الزيت البنات، دائما وابدا كنقول لكم الزيت هو الاول باش ما كتعجنش لكم، ما توحلوش معاها. هو الزيت ضروري اختي، الزيت في الاول كتبقى السميده مفتوله مزيان وما كتاخذش لك الوقت وكتزاد في الحجم. ها هو اختي الزيت ضروري اختي كتعطيها الزيت في الاول ومن بعد اختي الماء. هادو هما التقنيات ديال السميده باش ما توحليش معاها وكتجيك ساهله دغيا اختي. دغيا كتكسكسيها والماء كتكون فيه شوية الملحه. هادو هما الاسرار اختي اللي كدائما تنشاركها معاك. الزيت في الاول عاد الماء.